بلا شك غادي تكونوا سمعتوا القصة ديال الطفل المراهق الشاب طاهر نقي البشير اللي تغتصب من طرف 14 واحد، ماشي واحد، ماشي جوج، ماشي ثلاثه. قمة الحقاره، قمة الدناءه، قمة الفضيحه، قمة المصيبه. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. هادشي يدمي القلب وحق الله العظيم. وسبحان الله كيجي متزامن مع ال reel اللي حطيت لكم مؤخرا، انكم تشدوا وليداتكم وما تخليوهم لحد وما تعطيوهم لحد ويمشيو عند حد. راه هادشي كنقول لكم en connaissance de cause، وكنقول لكم حيت انا كنشوف des cas كل نهار كيطيحوا بين يديا ديال الناس اللي كيعانيو وعاناو من اغتصابات، عاناو من تحرشات، عاناو من التعسف الجنسي، عانوا من جميع انواع يعني الخطورة اللي حدقات بهم واللي اثرت عليهم بواحد الشكل خايب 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 خايب، وكان صدمة كبيره. كتخيلوا معايا هذا الوليد هذا كيفاش غتكون نفسيته، كيفاش غتكون نفسيته. كنقرا ديك النهار un article كيقول لك باللي راه تم يعني التكلف به وتكفل به انه غادي يمشي وغادي نديوه يعني l'hôpital وباش يشوفوه شنو عنده et cetera. فين هي المرافقة النفسانيه؟ فين هي المرافقة اللي خصهم يرافقوه نفسانيا؟ هذا الوليد غيكون محطم. كتخيلوا معايا الصدمة كيفاش كانت، كتخيلوا معايا وطأ هاد الصدمة كيفاش غادي يعاني منها من بعد هاد الوليد ملي غيكبر. لا حول ولا قوة الا بالله. كلنا البشير، كلنا البشير. الله يعطيكم الخير. وليداتكم امانه في رقبتكم، خليوهم معاكم. ما كاين لا عمه لا خاله لا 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 حتى واحد، personne personne. خليو وليداتكم معاكم، الله يعطيكم الخير، شدوهم عندكم. التحرشات الجنسية اللي كيخليو اثار وخيمة جدا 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 على العقلية ديال الطفل، وصدمات اللي كيتحولوا par la suite ل des dépressions خايبين. ما نعاودش نخلي وليداتي ولا بنتي ولا شي واحد لشي واحد، لا.